السلام عليكم. طبعا اللي متابع الأحداث الأخيرة عن مافيا تجارة الأعضاء ومافيا تغسيل الأموال، زي ما قالت مروة يسري أو مروة بنت مبارك زي ما بتقول، هي الفنانة وفاء عامر اللي مشتركة أو هي رئيسة تجارة الأعضاء. طبعا احنا استغربنا جدا ان الفنانة ما طلعتش ولا أصدرت أي صوت ولا نفت الشائعات دي لو شائعة، ولكن دلوقتي وفاء عامر تتخذ الإجراءات القانونية ضد مروجي الشائعات والمسيئين لها. وزي ما نزل هاني عوض بوست على الفيسبوك بيقول: عقدت اليوم محكمة جنح الإسكندرية الاقتصادية الدائرة الأولى أولى جلسات محاكمة التيك توكر مروة يسري الشهيرة إعلاميا بابنة مبارك، وذلك على خلفية البلاغ المقدم ضدها من الفنانة وفاء عامر بتهمة السب والقذف. وحضر معها فريق من هيئة الدفاع الرسمية الأستاذ طه الزقلاوي والأستاذ محمود النقيب والأستاذة إيمان مصطفى، وتعذر حضورها من محبسها وفي انتظار قرار هيئة المحكمة. خرجت عن صمتها الفنانة وفاء عامر، ولكن الأحداث بتقول غير كده. ده عصام اللي كان بيقول ان هو باع كليته لأحد السماسرة وتبع الفنانة وفاء عامر، اتقبض عليه وقال ان هو قال كل الكلام ده علشان خاطر نسب المشاهدة بتاعته تعلى. القبض على تيك توكر للتحقيق معه ادعى ببيع كليته بواسطة وفاء عامر وأمه ساجدة. طيب لما اتقبض عليه قال كده، قال انا كنت بقول الكلام ده كله علشان ازود نسبة المشاهدة بتاعتي، بس في كلام تاني حصل. الفيديو اللي جاي ده مهم جدا جدا جدا، لازم كلكم تشوفوه للاخر. بس قبل ما تشوف الفيديو اتمنى منك لايك وكومنت برأيك وسبسكرايب للقناة، علشان الفترة الجاية ان شاء الله هنزل لكم فيديوهات مهمة جدا. يلا بينا نشوف الفيديو. كانت قضية مطروحة على السوشيال ميديا، ألا وهي قضية مروة اللي فتحت أعين الشعب وفتحت أعين الوطن العربي وكل عربي خارج مصر عن مافيا غسيل الأموال، مافيا التجارة في الأعضاء. وكان الحاج سمير من متابعين هذه القضية، وأول لما سمع وشاف صراحة يعني اتجرأ إنه يتكلم، وشاف إن النهاردة يوم لرد المظالم، النهاردة يوم لرد المظالم. اهلا يا عم سمير. اهلا بك يا فندم. عامل ايه الاخبار؟ الحمد لله تمام، نحمد ربنا على كل حال. احكي لنا كده يا حاج سمير، انت عرفت قضيه مروه ازاي؟ والله انا كان واحد صاحبي قاعد على القهوه تبع الشغل وكده، فقال لي تعالى انا اوريك حاجه. قلت له هي؟ قال لي مش في ناس قبل كده ضحكت عليك وعملت العمليه وقلت انا هتبرع بالكلى والناس دي هتقف فريق؟ قلت له ايوه انا بدور على الناس دي. قال لي طب تعالى اسمع. فجاب لي مروه دي بتتكلم وقالت كانت في ناس بتتلكك عليا وكده، وانا كده بقى هجيبهم واحد ورا واحد. قلت الله على حكمتك يا رب، اخيرا الحق ظهر والظلم ظهر اخيرا. كفايه دي يا ابني مروه دي. قال لي خد اتفرج. فبصراحه انا سمعت الفيديو، يعني حاجه الواحد يفتخر بيها، ان الواحد بيشوف الظلم بتاع غيره وبيتكلم عليه. الواحد بيشوف الظلم بتاع غيره وبيتكلم عليه، بس لله الاسف الناس حسبتها غلط، والست دي اتاخدت بدون اي وجه حق، اتاخدت دون اي وجه حق. وانا شايف ان هي مظلومه والله، بس هي يعني انا اتشرف بيها واتشرف بغيرها ان هي قالت على الحقيقه، وهي اساسا مش مدانه ولا ليها دعوه بالمشوار ده. وانا بدعي لها والله، انا اول واحد دعت لها في صلاه الفجر، ووالدتي دعت لها. ويعني الظلم بدا يظهر، الظلم نفسه بدا يظهر، والحاجات اللي كانت مستخبيه اللي الناس مش عارفه توصل لها كده وصلت لها. وان شاء الله كل اللي حصل معاها كده، يعني انا بوعد بعد ربنا ان هو يبلغ، ما فيهاش حاجه يعني. اطلع قول، ما انت اتضحك عليك زي ما انا اتضحك عليا. طيب يعني حضرتك تقصد للناس اللي بتشكك في صحه كلام مروه، او ان بتقول لهم كده بالمعنى ان لو انتوا شايفين مروه بتتكلم ومكدبينها، فانت كحاج سمير في ارض الواقع شفت اللي مروه حكته؟ حصل، صح؟ حصل، انا شفت كل حاجه وعشت اللي مروه حكته. انا شفت كل حاجه. دي مافيا اعضاء، اسمها مافيا
اعضاء، لان انا كان في واحد في يوم وزي ما شفنا كده في لقاء الحاج سمير، هل عم عصام فعلا باع كليته هو كمان، ولا هو عمل كده علشان يزود نسبة المشاهدة، ولا غير أقواله علشان خايف من حاجة معينة؟ الحقيقة فين؟ الله أعلم. بس من الواضح كده ان الموضوع كبير وخطير، وفعلا فيه مافيا كبيرة جدا. ده اللي احنا مستنيين نعرفه مين افراد المافيا، وده اللي هنعرفه في وقت قريب ان شاء الله.